السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم كاملين. بما أنه البكالوريوس قريب جدا والوقت ما يسمح لنا نعدلوا كود ديتايي، اخترت اليوم أعدلكم ريفيزيون في شابتر نمبر كومبلكس الخاص بهالدي، نوضحوا مجموعة من النقاط الصعبة، عقبها نعدلوا مجموعة من الابليكاسيون والإكزرسيس المتعلقين بالشابتر. متابعة ممتعة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. دونك راكنا نتكلموا عن باسم حالة نحدوا لي راسين كاري دان نومبر كومبلكس. دائما يجيني السؤال يعطيني ان نومبر كومبلكس يقول لي ديتيرميني لي راسين كاري دو سو نومبر. داكور، عندنا هنا ريجل نفقدوكم بها. دونك القاعدة تقول سوا زد est égal à a plus bi un nombre complexe. un nombre complexe. طبعا يرعد A و B des nombres réels. D'accord. Donc soit D est égal à X plus IY in racine carrée de Z. Donc سمينا D est égal à X plus Y إن راسين كاري دي زد. مطلوب نحدو ايش؟ نحدو اكس ونحدو ايجريك. الو عندنا هذو لي تروا زيكواسيون اللي عن طريقهم نحدو اكس وايجريك. شنو هما هذو تروا زيكواسيون؟ الايكواسيون الاولى شنو هي؟ انه اكس او كاري بلس ايجريك او كاري ايتيغال كوا ايتيغال موديل دي زد. هي اول قاعده. زد ما يساوي ا بلس بي اي. دونك موديل كما تعرفون انتم كاملين هو راسين دو كوا، راسين دو لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك هذه أول إيكواسيون. الإيكواسيون الثانية شنو هي؟ إنه إكس أو كاري موي إيغريك أو كاري إيغال كوا؟ إيغال لا بارتي ريال دي زد. لا بارتي ريال دي زد اللي هو هون شنو هو؟ اللي هو هنا أ. هذه هي ديزم إيكواسيون. الإيكواسيون الأخيرة شنو هي؟ إنه دي فوا إكس فوا إيغريك إيغال كوا؟ إيغال لا بارتي إيماجينير دي زد اللي هي شنو هي؟ اللي هو هون شنو هو؟ اللي هو بي. دونك هذا هما لي تروا زيكواسيون اللي عن طريقهم نحدوا ايش؟ نحدوا اكس وايغريك اللي هما شنو هما؟ اللي متعلقين ب لا راسين كاري دا نومبر كومبلكس. نقربوا اكزامبل. دونك نقربوا اكزامبل. يعني سبوز انه باغ اكزامبل عطانا زد est égal à moins 15 plus 8i ومطلوب منا نحدوا لي راسين كاري دو زد. داكوغ؟ دونك شنو نقولوا؟ نقولوا سوا D est égal à X plus IY in racine carrée de Z. ونجو كاتبين هذو لي تروا زيكواسيون. دونك عندنا كم ايكواسيون؟ عندنا تروا زيكواسيون. دونك الايكواسيون الاولى شنو هي؟ X au carré plus Y au carré égale quoi؟ est égal à modèle de Z. لكن اللي هو شنو هو؟ اللي هو راسين دو moins 15 او كاري بلس 8 او كاري. نحسبوه نجبروه تقريبا ل 6. دونك هذه هي اول ايكواسيون، نسموا هذه اول ايكواسيون. الايكواسيون الثانيه شنو هي؟ انه اكس او كاري موين ايغريك او كاري ايغال كوا؟ ايغال لا بارتي ريال دي زد. لا بارتي ريال دي زد. لا بارتي ريال دي زد هنا كم؟ ايغال موين 15. نسموا هذه 2. توازن الايكواسيون شنو هي؟ 2 اكس ايغريك ايغال كوا؟ ايغال لا بارتي ايماجينير دي زد. لكن هو شنو؟ اللي هو بالنسبه لنا احنا هو شنو؟ 8. دونك هذه هي تروازيام ايكواسيون. يعني حصلنا على تروازيام ايكواسيون مطلوب نحدوا اكس وايغريك. داكور. نلاحظوا اني نقلبوا الايكواسيون نجمعوها مع الايكواسيون دي اللي تختلف عن ايغريك. دونك شنو يعدلوا؟ يعني نقلبوا الايكواسيون بلس الايكواسيون 2. شنو تعطينا؟ دونك لا تجينا اكس او كاري بلس اكس او كاري اللي هي شنو هي؟ اللي هي 2 x au carré plus y au carré moins y au carré est égal à 0. Donc est égal à quoi? Est égal à 17 اللي هي moins 15. 17 moins 15 تعطينا 2. داكوغ؟ إذا معناتها شنو هو؟ معناته إنه x au carré est égal à 2 sur 2 اللي هو كم؟ اللي هو a. إذا معناتها شنو هو؟ معناته إنه x est égal à quoi؟ est égal à plus ولا moins a اللي هو a اللي هو شنو هو؟ راسين de x au carré. داكوغ. هون جبرنا كم قيمة اكس؟ جبرنا 2 فالير دي اكس. واحد منهم والاخرى موينزان. دونك نختار واحدة منهم باغ اكزامبل. نقول اللي نعود بور اكس ايت ايغال 1
pour x est égal à 1 راح نقيس توازن ايكواسيون. هي توازن ايكواسيون شو تقول؟ تقول انه 2x y est égal à 8 وx قيمتها كم؟ تبقى لنا 2 fois 1 fois y اللي هي تبقى لنا هون شنو؟ 2y 2y est égal à quoi؟ est égal à 8. D'accord? ده معناته شنو هو؟ معناته انه y est égal à quoi؟ est égal à 8 divisé par 2 est égal à quoi؟ est égal à 4. معناته انه اول سوليوشن جبرناه، اول راسين جبرناه شنو هو؟ معناته انه اول راسين جبرناه نسموه دي اتجاه اكس اللي هي قيمتها كم؟ بلس اش اي اللي هي قيمتها كم؟ 4 يعني بلس اي اللي هو 1 بلس 4 اي. دونك هما دائما كل نمبر كومبلكس عنده كم راسين كاري؟ عنده دي راسين كاري، وهذا دي راسين كاري دائما اوبوزي. اوبوزي معناه شنو؟ معناته انه دائما واحد منهم يساوي لوبوزي دو لوتر. نحن جبرنا انه دي اتجاه 1 بلس 4 اي، نقول ديريكتومون et D2 est égal à moins D1 est égal à moins 1 moins 4i directement. وبالتالي conclusion شنو هو؟ les racines carrées de Z اللي هو شنو هو؟ اللي هو moins 15 plus 8i sont هما كم؟ هما 2 sont D1 est égal à 1 plus 4i et D2 est égal à moins 1 moins 4i. Donc هذه هي la méthode pour obtenir les racines carrées d'un nombre complexe. شو عدلوا؟ هو أعطانا un nombre complexe. نقول soit D est égal à x plus y une racine carrée de z ونكتبوا les trois équations. شنو هما؟ x au carré plus y au carré égale à module de z. X au carré moins y au carré égale la partie de z ou 2xy égale la partie imaginaire de z. لجونا كم l'équation؟ لجونا 3 équations. جينا نقول l'équation نجمعها مع l'équation 2 لجينا équation فيها لا x au carré وحدها. D'accord؟ نجيب إنه x au carré égale un nombre معناته إنه x égale quoi plus ولا moins racine ذاك النمبر. نحن هو جبرنا x au carré égale 1 معناته إنه x égale plus ولا moins racine de 1 اللي هو كم؟ اللي هو 1. بما أنه هو جبرنا 2 valeurs de x نقبل واحدة منهم. لقيت نمبر x égale 1 لقيت x égale نقبل x égale moins 1 ونستخدم troisième équation وهي كان نتيري منها شنو؟ نتيري منها y. نحن par exemple قبلنا x égale 1 ورامبلاسين هون جاتنا 2 fois 1 اللي هي قيمة x fois y égale 8 جاتنا équation فيها لا y. بالتالي جبرنا قيمة y وبالتالي جبرنا بريمير راسين اللي هو شنو؟ d1 égale 1 plus 4i. أو شنو deuxième راسين؟ deuxième راسين tout simplement نقبلوا هذا النمبر نضربوه في مويه. يعني نقول directement انه D2 est égal à moins D1 est égal à moins 1 moins 4i. Donc هذه هي الميثود اللي حدوا بها لي راسين كاري دان نمبر كومبلكس. ان شاء الله تعودوا باحثكم. دونك ذاك نتكلم عن ميثود دو اونر ولا نشرحوها عن طريق ايش؟ عن طريق اكزامبل. دونك سيبوز اعطانا هذه بوينوم بي دي تساوي زد او كيب موين 4 بلس 2 زي زد او كاري بلس 2 plus 7i z plus 3 moins 3z c'est un polynomial de degré 3 وطلب منا اولا نحسبه PDI. على بالك طلب منا نجبره لي كومبلكس A B qui vérifie cette factorisation انه P de z est égal à z moins a multiplié par z au carré plus az plus b. وطبعا A و B نجبرهم عن طريق ايش؟ ميثود اورنر. دونك اول شيء نجاوبوا بريمير كيسيون مطلوب منا نحسبوا ايش؟ نحسبوا PDI. يعني حدها نحسب بي دي شي عدل تو سيمبلومون لا يكبر كل زد رامبلاسيه باراش بار اي. دونك تجينا اي او كيب موين 4 بلس 2 زي اي او كاري بلس 2 بلس 7 اي بلس 3 موين 3 زي. داكور اي او كيب يقال اش؟ I au cube est égal à I fois I au carré est égal à moins I. Donc I au cube est égal à moins I. Alors I au carré égale à I au carré est égal à moins 1. Au moins 1 fois moins attache, at plus. Donc at plus 4 plus 2i. D'accord. نوزعوا I على ها parenthèse هجيناش 2 fois I اللي هي plus 2i. ايوه 7i fois I هجيناش هجينا moins 7 بهلي I au carré est égal à moins 1. ايوه plus 3 moins 3z. دونك نوالو ريال مع ريال ايماجينير مع ايماجينير. ريال شنو هما؟ 4 moins 7 plus 3. دونك عندنا هون 4 moins 7 plus 3 هذا هو لا بارتي ريال. ولا بارتي ايماجينير ايش عندنا هون؟ عندنا moins 1 plus 2 plus 2 plus 3 moins 3
اي. دونك لا تجينا 0 بلس 0 اي. وبالتالي عندنا ايش؟ عندنا فعلا بي دي اي est égal à quoi? Est égal à 0. اوكي نجي الدوزيام كيسيون. ايش طالب منا؟ طالب من حدو A و B. طبعا نحدهم عن طريق ايش؟ عن طريق ميثود دو اونر. كوما نعدو ان تابلو ايش فيه؟ في لو كوفيسيون دو بي دي زد. دونك بي دي زد هي نديرو كوفيسيون زد او كيب اللي هو شنو هو؟ ا كوفيسيون دو زد او كاري اللي هو شنو هو؟ موين 4 بلس دي زي. كوفيسيون دو زد اللي هو شنو هو؟ 2 بلس 7 اي. وكوفيسيون كونستانت اللي هو شنو هو؟ 3 موين 3 زي. هنا نديروهم. ايش عندي؟ عندي ا. ايوا ايش عندي هنا؟ عندي موين 4 بلس دي زي انت بارانتيز ندير عليهم موين يجينا ايش؟ يجينا موين 4 وموين 2 جي. هو ايش عندي؟ عندي 2 بلس 7 اي. داكور. واخيرا ايش عندي؟ اخر كوفيسيون اللي هو شنو؟ 3 موين 3 زي. داكور. هون شنو نديرو؟ نديرو اي اللي حسبنا بريمير كيسيون اللي هو اي. حسبنا ايماجو من بريمير كيسيون. وهنا نديرو النتائج اللي يجونا. كومان عندو ميثود اونر. دونك ركزوا معنا. هذا لا يقض تحت. دونك هذه هذه اي اللي نتم نضربوها في لي كاري اللي هنا والنتيجه نديروها في الكاري اللي فوق. كيفاش؟ نقولوا اي فوا 1 تعطينا كم؟ تعطينا اي. نجي كاتب هنا اي. ونجمع هذا مع ذا. موين 4 معهم بارتية تجمع مع تلقى لنا هنا موين 4. موين دي زي بلس اي اللي هي كم؟ اللي هي موين اي. اش نعدلوا؟ نضربوا اي في هذا كاري. دونك اي فوا موين 4 موين اي. اي فوا موين 4 تعطيني موين 4 اي. و اي فوا موين اي تعطينا ا. ونجمع 2 بلس 1 3 7 اي موين 4 اي اللي هي بلس 3 زي. نضربوا اي فوا 3 تعطيني 3 زي راعيها. و اي فوا 3 زي تعطيني ايش؟ تعطيني موين 3. دونك جاتني ايش؟ جاتني 0. دونك لابد تجيني 0 بلي هذا اصلا كاري يرعد فيه شنو؟ ليماج دو اي بار لو بوينوم. دونك جبرنا 0. دونك عاد شنو؟ عاد هذا هو ا. عاد هذا هو بي. دونك هذا هو يرعد هو كوفيسيون دو زد او كاري. وهذا يرعد هو كوفيسيون دو زد. وهذا هو كوفيسيون كونستانت. معناته يعطي نكتبوا ايش؟ نكتبوا كوم صا انه دونك بي دي زد est égal à quoi? est égal à z moins i z au carré. هونش عندنا موين 4 موين اي نقدر خاني موين كان فاكتور. ايش تبقى لي؟ تبقى لي 4 بلس اي زد بلس اش بلس بي اللي هو كم؟ اللي هو 3 بلس 3 زي. داكور. دونك هذه هي ميثود دو اونر بور اوبتينير ا و بي اللي دائما يسوون عنهم فاش؟ فاكتوريزاسيون. دونك عندنا كتبنا لو كوفيسيون دو بي دي زد. عندنا هذا كوفيسيون زد او كيب. هذا كوفيسيون زد او كاري. هذا كوفيسيون زد. وهذا كوفيسيون كونستانت. الرقم اللي ظهر لنا بريمير كيسيون نديروه هنا. هذه والله 2 والله هي نقلبوها عنا. وتوجو نضربوا هذا في الرقم من هنا ونديروا نتيجه هون. نضربوها اي نضربوها في الرقم هون نديروا نتيجه هون ونجمعهم. يلا جينا اخر شيء 0. في حاله ما جمعناها 0 معناتها ما عندنا شيء خاسر. هذا الرقمين هنا هذا هو ا وهذا هو بي اللي مسولني عنهم. دونك هذا اكزامبل على ميثود دو اونر ان شاء الله يعود وضاح لكم.